سلام سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم تحلية البنان بثلاث طبقات. واش تنقول لكم يا خياتي، بنا صح هبال تاع الدنيا كما قال الشبغانه. تروحي يا لالا نوضي جيبي لي ال bol، ديري فيه زوج حبيبات نتاع البيض. هذه التحلية برعاية 6 مغارف، 6 مغارف سكر، 6 مغارف نتاع الزيت، 6 مغارف نتاع الحليب، وزوج حبيبات بيض، وواحدة خميره تاع الكاطو. وديري لي لهنا يا اختي مبشور، تحبي ديري تاع القارص، تحبي ديري تاع تشينا، تحبي ديري la vanille liquide، تحبي ديري la vanille poudre، انتيا ما حبيتي. وتدي لك غير كاس واحد معمر نتاع الفارينه، تخلطي كامل بال batteur ولا بال fouet، تحبي كيما حبيتي. وتحطي ديري دهنه لهذيك ومسحه بالزيت هذاك ال moule تاعك، وديريها direct في الكوشة يا اختي، طيب على 180 درجه، والكوشه تكون من قبل سخونة. تروحي تجيبي ال bol واحد اخر يا لالا، ديري فيه la crème chantilly، كاس crème chantilly مع كاس نتاع الماء، ذاك الماء يكون بارد. تحبي ديريه بالحليب ديريها بالحليب يا اختي. ولا هنايا بعد ما طابت لي ذاك البسكوي، شوفوا شوفوا كيف طاب ذيك التحميره، الله الله. باش تجي هذه الوصفة اصلا حمراء وجيت باش تحمر لكم وجهكم هكا اختي. وماذا بك البسكوي يكون بارد ولا يكون سخون، والحليب يكون راكم عارفين باش ما يتعجنش. وبعد تروحي ديري la crème chantilly، البنان، وذيك la sauce caramel. ومن بعد ندير لكم فيديو اخر ان شاء الله. ايا سلام.